أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. سبحان الله. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى ما شاء الله. وكان بالمؤمنين رحيما. صدق الله العظيم. جزاك الله.